بأمر الله. النهاردة الاثنين 26 يوليو 2021. أهلا بيكم مواليد برج القوس في قناة مليكة والأبراج. برج القوس، القراءة النهاردة مليانة أسرار وفيها خير ينور حياتك في أي وقت بتسمعني فيه. سلم الأمر كله لله واسمعني بتركيز، عشان كل كلمة بتسمعها دلوقت بفضل الله هو وحده. يعني اطمن واسمع القراءة، بس الأول قول معايا بسم الله الرحمن الرحيم، ونصلي ونسلم على النبي الغالي محمد عليه الصلاة والسلام. برج القوس، القراءة دي طاقتها مفتوحة من أول ما تسمعني لحد 60 يوم. ربنا يديك الصحة وطولة العمر. بس الأول عايزك تسجل معايا بورقة وقلم كل كلمة بقولها دلوقت، عشان هتكون بأمر الله. وقبل ما أكمل خليك عارف ومتأكد إن الفضل كله لله وحده في أي كلام بتسمعه دلوقت، يعني مش مليكة ولا أي مخلوق أيا كان. وعشان في الآخر لا يختلط عليك الأمر، يعني ما تتلخبطش. يعني بالبلدي انت هتسمع كلام كتير في كل مكان ومهما تكون، يعني في بيتك أو في شغلك، وكله في الآخر هيكون كذاب. يعني دلوقت هتسمع كلام من حد معاك بيكون في البيت أو في الشغل. امتى تحديدا في الأيام اللي جاية عشان يخليك انت تتحرك، تقول كلام أو تعمل حاجات توقعك في غلط، تعرضك للخطر في أي وقت. بس المهم إن انت تفهم أي تصرفات أو أي كلام من أي حد أيا كان. مش بحدد، كل واحد موجود في حياتك، عيلة وإخوات أو جيران وأصحاب، حتى لو كان شريك حياة أو حد بتحبه، دول بالذات أهم اتنين موجودين في حياتك. في ما بينكو مشاكل كتير عمالة بتزيد، ومهما حاولت مش بتتحل. بس مهم دلوقت نفسك ترتاح، عقلك يهدى من أي تفكير، عشان انت تعبت من كتر الهموم. سلم الأمر كله لله، وكله هيبان من غير ما تدور أو حتى تفتش ورا أي إنسان. يعني افهم، انت دلوقت بتدور على حاجة، الحاجة دي مهمة جدا بالنسبة ليك. الحاجة دي موجودة في بيتك، وانت تعبت من كتر التفكير. عايزة أقولك اهدى خالص، طمن قلبك، قربت تعرفها من غير ما تتعب أو تبذل مجهود. وأقولك على حاجة عشان ترتاح، اللي بتدور عليه موجود في تليفون، جوه رسائل أو سجلات، أو في CD موجود في كمبيوتر، أو أوراق موجودة قدامك. بس في الآخر طمن قلبك، كله هيبان في وقت محدد، بس هيكون بأمر الله. وهم جدا عشان تركز في حياتك في الأيام اللي جاية، يعني مستقبل، عشان شايفاك عندك أوراق هتكون مهمة ولازم تمضيها أو تحركها، يعني تنقلها من مكانها. هي دلوقتي موجودة في مكان محدد. الأوراق دي خاصة ببنوك أو عقار أو أملاك أو ميراث أو فلوس، أو مثلا قروض جايلك انت بتكون باسمك. بس في الآخر هي ورقة لازم تمضيها بعد أيام. عايزاك تعرف الورقة دي فيها الخير، هتكون سبب في أي فلوس هتكون جايالك ومن كذا مكان، يعني مستقبل ما شاء الله أنا شايفاه. انت هتكون في أحسن حال، وشايفة كمان أبواب كتير مليانة أرزاق بتتفتح قدامك
في كذا مكان. برج القوس، ركز في كلامي عشان هيكون في الأيام اللي جاية يعني مستقبل، وكله يكون بأمر الله. في ناس هتتصل بيك وتقولك عروض فيها خير، شغل جديد أو مشروع في نفس مجالك أيا كان. بس كل واحد بيسمعني دلوقتي عنده اختلاف في شيء محدد، بس مهم في تجارة مثلا، بيع وشراء، هتجيلك عروض، فرص كتير، ضربة حظ لو انت وافقت. بلاش تفكير أو ترتيب، كالعادة طبعا هو طبعك، أنا عارفاه. بس اطمن، توكل على الله، هتكون كسبان. عشان شايفاك انت بتبدأ في كل مكان شغل جديد، ممكن شركة أو مشروع، وممكن مصنع أو أي مجال فيه تحركات. بس في الآخر انت بتكسب، وفلوس كتير بتجيلك انت وبشكل مهول. ومهم كمان هتكون مستقبل. يعني ايه؟ يعني بتكون فيها مكسب مستمر، بس بيزيد مش بينقص، وفي وقت بسيط كله بيكبر. أي مشروع هيكبر معاك. وشايفة كمان وظيفة جديدة أو مكان بتنقل فيه، وأعرف كمان هتكون مشغول بشكل واضح في الأيام اللي جاية. الوظيفة دي هتكون فيها علاقات كتير أو تحركات أو اتفاق على شيء محدد، وانت هتكون زي واجهة أو بتتكلم نيابة عن حد. بس في الآخر كل اتفاق بيكون بنسبة، يعني فلوس هتكون لك انت مش حد تاني بيشتغل معاك. يعني افهم، انت دلوقت هتكون مميز، يعني مكانة في أي وظيفة، وبعد أيام انت بتترقى، بتكون في منصب. قول يا رب كل يكون بأمر الله. بس مهم دلوقت انت تفائل، بشر بالخير. يعني افهم، بلاش تقول هيحصل حاجة فيها شر عشان سمعك، انت بتقولها بعد أيام. وممكن كمان تدعي دعوة في وقت محدد. انت هتكون في الوقت ده اما عصبي أو متنرفز من كل مكان ومن أي حاجة بتحصل معاك، سواء في بيتك أو في شغلك. بس في نفس الوقت أنا سمعاك بتدعي دعوة وفيها شر، أعوذ بالله. ركز في كلامي عشان كل اللي بقوله هيحصل معاك بعد أيام، يعني مستقبل بأمر الله. المهم دلوقتي لا تبشر بأي مكروه، أعوذ بالله. يعني تفائل، استنى الخير وقولها بلسانك. انت هتكسب، هتجيلك فلوس من حيث لا تعلم، هتسمع أخبار تفرح قلبك. هو انت تعرف ترتيب ربنا هيكون ايه؟ سبحان الله. ارمي حملك كله عليه. ومهم كمان ان انت تعرف تحذير مباشر واضح وصريح من الملاك الحارس جايلك انت بعد ايام. مهما حصلك او سمعت او شفت اي اخبار موجودة في حياتك او في بيتك او في شغلك او حتى في دراستك، حذاري تدعي اي دعوة وانت متنرفز او غضبان بزوال انعام او نهاية لأي شيء. امسك اعصابك على قد ما تقدر، عشان وقتها باب السما هيكون مفتوح، وهو قضاء وانت ارضى مهما حصل. واعرف كمان رحمة ربنا هتكون معاك، يعني محوطاك في بيتك أو شغلك أو في حياتك الخاصة أو حتى في دراستك. وأيا كان مكانك انت أو مكانتك أو حتى وضعك، يعني متجوز أو عايش لوحدك، اهدى واطمن، اذكر الله. وأهم كلام تقوله وقتها
لا حول ولا قوة إلا بالله. وأعرف كمان أنت بعدها عندك أفراح، يعني بترتاح ماديا ونفسيا، يعني في بيتك هتجيلك أخبار تفرح قلبك وطمن قلبك، عشان شايفاك أنت بتتعب ومن زمان بتبني في حاجة غالية عندك، ممكن أولادك أو في شغلك، حياتك الخاصة، أو أنت بتذاكر عندك شهادة وفيها مستقبل، أو ممكن أنت أنثى القوس بتتعبي كتير، شايلة حمل، مسؤولية كبيرة، عندك هدف، حلم مميز، يعني بتتمني شيء خيال، حاجة غالية هتكون ملكك بعد أيام. قولي يا رب بأمر الله. بس في الآخر كل إنسان بيسمعني دلوقتي برج القوس بينجح في حاجة هو زمان تعب عشانها، حاجة غالية بتكون ملكه، يعني مستقبل، عشان شايفاه قلبه بيفرح، وشايفة نجاح في كل مكان، في شغل وفي بيت أو في دراسة، يعني الخير هيدق الباب. وشايفة كمان حد بيرجع لك عشان يصالحك، بينكوا فراق أو مشاكل بسبب قرايب أو إخوات، بس من عنده مش من عندك انت. ركز في كلامي، عشان انت اللي بتحبه، أو حتى متجوزين أو مخطوبين أو بينكوا علاقة، وأيا كان وضعكوا دلوقت، شايفة مشاكل مش عايزة تخلص، والسبب فيها حد من عيلته، يعني قرايبه أو إخواته أو حد من دمه، وممكن أصحابه، هو مش انت. المهم في الآخر في حد هو طرف تالت في الموضوع كله بيكون ما بينكوا. بس عايزاك تعرف الحد ده مش سهل أبدا، عشان شايفاه دايما ومستمر بيعمل ويجدد أسحار وأعمال بتكون سفلية، أعوذ بالله، عشان يكرهك ويبعد عنك في أي وقت هو اللي بتحبه بلا أعذار. والحل دلوقت إن أنت تهدى، تفكر بهدوء، وكل كلامك أو تصرفاتك تكون بحكمة، ولا تلجأ لأي مخلوق. يعني إيه؟ اسمع كلامي، بلاش تتنرفز أو تتعصب مع أي حد موجود في حياتك، عشان مش ذنبه كل اللي بيحصل. هو أصلا بيكون مش فاهم ولا حتى حاسس أو دريان بأي شيء. وبلاش كمان تروح لحد أو تسأل ناس هتكذب عليك وتتعب أعصابك وتزود همومك وتستغلك، عشان شايفاك بعد أيام انت بتفكر تلجأ لحد، حد معين، هيكون شيطان، أعوذ بالله، بيضحك عليك وبيكذب كتير وبيقولك أوهام، وبيقولك كمان إنه يقدر يساعدك. أعرف وافهم، كله خيال ومش موجود في أي واقع، بل بالعكس هيزود همومك وتخسر فلوس. وأعرف كمان عايزاك تتأكد انت محتاج لقدرة ربنا هو وحده، مش أي إنسان أو أي مخلوق. اقرأ قرآن، سورة البقرة وآل عمران وآية الكرسي، تكون بالتكرار في شغلك انت أو في بيتك أو في أي مكان موجود فيه. وبأمر الله هو القادر يرفع الضر أو أي ابتلاء أيا كان، ويصلح الحال بين كل أحباب أو أزواج. وأعرف كمان إن في خير بيتكتب عشانك دلوقتي حالا وإنت بتسمعني، عشان كده قلتلك دايما تفائل، بشر بالخير في كل الأحوال. برج القوس، خلص الوقت، بس لسه عندي أسرار كتير وبعرف بيها من الكواكب والنجوم، وكل يوم هي بتتغير بأمر الله سبحانه، يغير
ولا يتغير، وكل يوم هو في شأن. يعني ارمي حملك على الله وقول يا رب. مواليد برج القوس جميعا، بحبكم في الله، ودايما بدعيلكم يا رب يفرح قلوبكم ويكتب ليكم كل الأرزاق بلا أسباب ومن غير حساب، انتم وكل إنسان على كوكب الأرض. وأكيد شرف ليا تكونوا موجودين معايا في القناة. اضغطوا على كلمة اشتراك، فعلوا جرس التنبيهات على الكل عشان يوصل ليكوا إشعار بأي توقعات جديدة بنزلها بأمر الله. كنت معاكم مليكة.